السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. يا لاله جيتك اليوم بشهوه من شهوات رمضان اللي هو المسمن معمر في الفران اللي عزيز على كل شيء. وكما كتشوفوا في الصوره رائع رائع. بسم الله على بركه الله. غادي نحضروا المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه غادي نبداو بالعجين اللي هو سهل وعجين المسمن اللي كلشي كيعرفوا. غادي نحتاجو فيه كميه اكثر ديال الفرينه على الفينو. نغلبوا فرينه على الفينو، واحد راس معلقه من الخميره الفوريه خميره الخبز، ومعلقه ديال الملح صغيره، ونجمعوا بالماء دافي. كما كتشوفوا غادي نحاولوا نجمعوا يعني داك العجينه ديالنا شويه بشويه. نضيفوا الماء شويه بشويه، ما تكونش ثقيله ما تكونش عاوتاني كتلصق بزاف. كتعرفوا يعني العجين ديال المسمن او الملاوي كيكون خفيف وكيطلق الخيط. غادي نحاولوا نجمعوه غير بشويه. كما كتشوفوا كلشي كيعرف، ما شاء الله عليكم، كلشي كيعرف يدير المسمن. نتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنسوناش من اللايك ومن الاشتراك، وفضلا وليس امرا. وبطبيعه الحال الى عجبتكم يعني الوصفه نتمنى تكتبوا لي في التعاليق كي جاتكم الى جربتوها. غادي نبقاو هكذا مستمرين حتى نجمعوا العجين ديالنا بهذه الطريقه. وبطبيعه الحال اللي عندها العجانه تقدر تستعمل العجانه، يعني اقل مجهود بطبيعه الحال. ودابا غادي نحطوها على سطح العمل باش ندلكوها اكثر، على الاقل واحد 10 دقائق، يعني باش تطلق لنا الخيط وتكون يعني واحد العجينه اللي خفيفه وزوينه. نتمنى منكم اللايكات لايكات لايكات، يعني اللي عجبكم المحتوى ديالي شجعونا فضلا وليس امرا. غادي نستمروا كما كتشوفوا بالدلك هكذا حتى تكون عندنا واحد العجينه خفيفه مطاطيه، ومن بعد نخليوها ترتاح. غادي نستمروا هكذا كما كتشوفوا. هي من بعد ما تلكناها واحد شويه غادي نخليوها ترتاح وندوزو نحضروا الحشوه ديالنا اللي هي بالبصله الخضاريه اللي يعني كيحماق على البصله الخضاريه وكتعجبو يعني في الحشوات. غادي ناخذ واحد ربيطه ديال البصله الخضاريه، والكميه كتبقى على حسب كل سيده. كما كتشوفوا نقطعها هكا قطع مربعات، يعني طريفات صغار. وهادو المقادير اللي نحتاجو واحد الكورجيت وواحد الخيزو، واحد الجزره، والطون يعني كيبقى مهم على حسب الذوق ديال كل واحد شنو باغي. نحتاجو ناخذ واحد المقله اول حاجه اللي نديرو فيها زيت الزيتون وزيت المائده. تقدري تستعملي غير زيت الزيتون او غير زيت المائده. واحد الفص من الثوم محكوك، غادي نشحروه واحد شويه، واحد شويه هكذا. وفي هذا الاثناء غادي نضيفوا البصله الخضاريه على زيت الزيتون والثومه وزيت المائده. نخليو داك البصله الخضاريه تنزل شي شويه، مره مره نحركوها. نغطيوها ونخليوها تنزل شويه، ونكون وجدنا الكورجيت والجزر اللي حكيناهم هكا مبشورين حكاكه رقاق. يعني واحد الحبه من الكورجيت وحبه من الجزر، ولا بغيتو تستغناو عليهم بطبيعه الحال. واحد 3 المعالق ما بين خليط ما بين الكزبره والمعدنوس.
مقطع رقيق، واحد الملعقه كبيره من الفلفل الاحمر او البابريكا، وراس معلقه من الابزار، ونص ملعقه من السكينجبير، ونص ملعقه من الكمون، وما تنساوش الملح، ونص ملعقه من الكركم او الخرقوم، قليل من الملح بطبيعه الحال على حسب الذوق. نخليو كلشي ينزل، نحركوه ونخليو كلشي ينزل بطبيعه الحال. نخليو البصله الخضريه ديالنا من تحت، وبطبيعه الحال كلشي غادي يطلق الماء ديالو، وغادي نخليوهم ينزلوا بشويه بشويه. كما كتشوفوا الخضره ديالنا كتطلق الماء. كاين اللي ما يبغيش يطيبهم بزاف، بطبيعه الحال ما طيبوهمش بزاف، كلشي خضره وكلشي يعني غير ينزلوا شويه. ويعني نقدروا نضيفوا الفلافل بالوان مقطعه رقيقه، كتبقى اختياريه هي الفلفل احمر وصفراء وخضراء. شوفوا لي الالوان كتجي يعني روعه روعه، يعني الخضره صحيه وكلها منافع. غادي نخليهم ينزلوا يعني تشحروا ينزلوا شويه ويطلقوا الماء. هاد الحشوه ما خصناش نخليو فيها الماء باش ما تقطعناش العجين ديالنا. نغطيوها ونخليهم ينزلوا هكا بطبيعه الحال، مره نحركوهم، كنبقاو مستمرين حتى الحشوه توجد وتنشف من الماء اللي كتطلق الخضره. كما كتشوفوا من نحسوا بها نشفت، غادي نضيفوا لها الطون وندوزو نحضروا العجين ديالنا اللي خليناه ارتاح. ندهنوا يدينا بشويه ديال الزيت ونحاولوا نديروهم قريصات الحجم اللي بغينا. شوفوا لي العجين، نوريكم صبر نوريكم التكستور ديالها ما شاء الله. شوف ملي كترتاح وكتكون عجينه يعني كنضبطوا لها القوام ديالها كتجي روعه. غادي نحاولوا نخرجوا منها الهواء ونديروها قريصات الحجم اللي بغينا اللي كتفضل كل سيده. ندهنوا داك الطبسيل اللي غادي نديرو فيه داك القريصات، ونحطوا هذيك القريصات على الحجم اللي بغينا. كنبقاو هكا يعني مستمرين داك القريصات حتى كنساليو الكميه اللي عندنا. هذا الكميه اللي عطاتني. وفي هذا الاثناء غادي من بعد ما تنشف لنا الحشوه ديالنا غادي نضيفوا لها داك الطون اخر حاجه. وبطبيعه الحال على حسب الرغبه تقدروا تضيفوا لها صدر الدجاج مقطع صغير ولا الكفيته ولا اللي كان متوفر عندكم، اولا بلاش تقدروا تستغناو كاع على الطون ولا اي اضافه. تقدروا تزيدوا لها زيت زيتون اخضر مقطع. الاهم ان الحشوه تكون بارده من بعد ما، لان الا درناها سخونه غادي تقطع لنا المسمن ديالنا، خصها حتى تبرد. وضفت واحد راس معلقه ديال الفلفل الحار او السودانيه طبيعه الحال اللي كيفضل الحار. غادي نضيف واحد الملعقه ديال البيكين باودر او الخميره الحلوه، الزيت اللي غادي نفرق به داك المسمنات باش كيجيو مرقين يعني وخفاف، يعطي واحد القرمشه. الحشوه ديالنا من بعد ما بردات غادي نحاولوا نطلقوا وحده بوحده. ندهنوا سطح العمل بشويه ديال الزيت ونطلقوا القريصات ديالنا كما موضح في الصوره. نحاولوا نطلقوها رقيقه ونديروا الحشوه. وندير واحد الحشوه ملعقه حتى جوج حسب الكميه اللي دايرين، ونطويو كما كنطيويو اي مسمن عادي.
كما كتشوفوا. والجهه الفوقانيه هي اللي تكون من التحت باش هي اللي كتشد الطياب. ونديروها في واحد لاطه اللي دهناها بالزيت حتى كنكملوا كميه كامله. كنحاولوا نقرصوهم شويه، نبسطوهم شويه في اللاطه باش ما كيجيوناش غلاط. هكا كنبقاو مستمرين حتى كنساليو الكميه ديالنا كامله. ما تنساوناش من اللايكات الى عجبكم الفيديو، والاشتراك والضغط على الزر باش يوصلكم كل جديد. وبطبيعه الحال فضلا وليس امرا، ولا عجبكم الفيديو وعجبتكم الوصفه ما تنساوناش من التعاليق ديالكم الزوينه. يلا ما تنساوش لايك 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 باش يبقاو يوصلكم الفيديوهات ديالي. وشكرا لكم على المتابعه. اللي بقات معايا حتى لهاد اللحظه نتمنى ما تنساش اللايك والاشتراك لاول مره كتشوف الفيديو ديالي. كما كتشوفوا هكا الشكل ديالهم. غادي نبقى مستمرين باش ما نطولش عليكم، يعني نفس الشكل غنديروا الكميه كامل اللي عندنا ونستفوهم في اللاطه. من بعد ما نبسطوهم شويه تقدروا تدهنوهم شويه ديال الفلفل الاحمر مع الزيت باش يعطيهم داك اللون احمر، او تخليهم هكا طبيعيين. انا خليتهم هكا من كيتحمروا. هذا انتم تشوفوا الشكل ديالهم بعد ما نخرجوا من الفران كيجيو روعه روعه ومقرمشين وخفاف. صدقوني غادي تجربوهم يعجبكم، خصوصا في هذا الشهر المبارك. ان شاء الله يدخل علينا وعليكم الصحه والسلامه والعافيه كل ما كتمناو يا ربي، وبالصحه والراحه. ودمتم في رعايه الله. الى فيديو ولا قادم ان شاء الله. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم. شفتوا الشكل ديالهم من تحت كيجيو روعه. شوفوا الخفه كيجيو خفاف خفاف ومحمرين ما شاء الله. جربوهم صدقوني غادي يعجبوكم، وغادي تبقاو ديما ديروهم لوليداتكم. كيجيو صحيين ولذاذ وبصحه والراحه. الى فيديو قادم. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.